ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، من الثناء والتحميد، راجيا منه جل وعلا التوفيق والسداد وحسن القبول، حمدا يفتح به من رحمته أبواب المزيد، يحب أن يسأل ولسائله يزيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سعادة رئيس الحفلة، رئيس الجامعة العثمانية بشاور، فضيلة الشيخ المفتي غلام الرحمن حفظه الرحمن، وضيف الشرف لهذا اليوم ولهذه الحفلة الميمونة المباركة الأستاذ الدكتور يوسف عامر، رئيس لجنة الشؤون الدينية والأوقاف بمجلس الشيوخ بمصر، ونائب رئيس جامعة الأزهر لشؤون التعليم والطلاب السابق، والأستاذ الدكتور خالد عبد الرزاق، الأستاذ بجامعة الأزهر سابقا والأستاذ بجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد في قسم أصول الدين، والأستاذ الدكتور عبد الوهاب جان الأزهري، رئيس قسم العقيدة والفلسفة، الأستاذ بكلية أصول الدين بجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد. وفي هذه البعثة أخي المكرم أحمد الثروت من وزارة الخارجية بمصر، وأخ أحمد اليسري من سفارة مصر بإسلام آباد باكستان. أرحبكم تماما من أعماق قلوبنا ومن طيات أكبادنا، بارك الله في جهودكم. وفي هذه الحفلة الميمونة المباركة أستاذ لقسم الحديث ومدير التعليم، وأيضا الأمين العام لرئاسة وفاق المدارس العربية باكستان بإقليم خيبر بختونخوا، أستاذي المكرم فضيلة الشيخ مولانا حسين أحمد حفظه والصمد، بارك الله فيكم. هذه سعادة كبرى بأن هذه الأساتذة والدكاترة المنسوب بجامعة الأزهر قد تشرفوا إلى هذه الجامعة، فأهلا وسهلا. أيها المستمعون الكرام، لا شك أن لجامعة الأزهر دور كبير ودور هام من تأسيسها إلى يومنا هذا في خدمة الإسلام والمسلمين، ولها دور أهم في نشر العلوم الإسلامية، ولها دور في التخصصات في قسم التفسير وعلومه، وفي قسم الحديث وعلومه، والفقه وأصوله، وإلى ما غير ذلك. هذا الأزهر الشريف موصوم بكعبة العلم والعرفان، فما شاء الله هؤلاء الأساتذة والدكاترة جاءوا من جامعة الأزهر المصر، وهذا الأزهر صار قدوة العالمية وفخر لكل العالم بحمد الله تعالى. ونجد أن جامعة الأزهر مصر هي الجامعة الأزهر تهتم بمشاكل الأمة تماما، ثم بعد ذلك بمعالجتها، وخاصة حسب مقتضيات عصرنا الحاضر بالنسبة إلى الفقه المقارن والاجتهاد الجماعي وما إلى غير ذلك. فكلنا سعداء بهذا اللقاء من الدكاترة الأزهر المصر. أيها المستمعون الكرام،
هذا من المعلوم، وأنا أتكلم حول هذه الكلمة لضيف الشرف لهذه الحفلة الميمونة، أن من أهداف الجامعة العثمانية أن يكون هذه المجموعة كما كان لديها ستكون الدراسة بالعلوم الإسلامية، فنحن نتمنى لها التقدم بمقتضيات عصرنا الحاضر. فنتوقع من ضيف الشرف التوصيات العلمية والاتجاهات في إلقاء كلمته إن شاء الله في الأخير. وأيضا حسب هذا العصر نريد التقدم في اللغة العربية، كما جاء في أثر سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه مرة قد شاهد أثناء الطواف أن رجلا يتكلم مع شخص باللغة الفارسية، فأخذ بعضديه وقال له: ابتغي إلى العربية سبيلا. فكلنا نتمنى الابتغاء إلى هذه اللغة الفصحى، وهذا اللقاء إن شاء الله قد يبين لكم هذه التمنى، وهذا ما نريد. ورئيس الجامعة دائما يركز الطلاب على مقتضيات عصرنا الحاضر، وأنا أقول رئيس الجامعة قد سافر قبل 37 سنة إلى جامعة الأزهر بمصر في دورة التدريبية للأئمة والدعاة والوعاظ، فأثناء السفر قد كتب في عدة رسائل منهج الجامعة الأزهر داخل النظام عدة من الأشياء إلى شيخه المكرم عبد الحق رحمه الله تعالى، المدير كان سابقا والمؤسس لجامعة دار العلوم حقانية قرى خطك. فحينما رجع إلى باكستان فقد كتب كتابا باللغة الأردية: رحلة سعيدة من جامعة الحقانية إلى جامعة الأزهر بمصر، وفي داخله تأسيس جامعة الأزهر وهذه الأشياء. ثم بعد ذلك رئيس الجامعة قد أوصى لجميع رؤساء المدارس الدينية في نفس الكتاب، وأيضا لأنظمة وفاق المدارس العربية ببعض الاتجاهات وببعض التجارب من جامعة الأزهر. فالحمد لله لنا علاقة موثقة بكم ما شاء الله، ونفتخر بهذا. فإلى جميع هذه الاتجاهات إن شاء الله ضيفنا الشرف سيلقي كلمة، وبارك الله في جهوده القيمة المباركة. الآن سيتشرف أمامكم إن شاء الله رئيس الجامعة العثمانية بشاور فضيلة الشيخ المفتي المكرم، ويلقي كلمة بمناسبة هذه الحفلة الميمونة المباركة. فأهلا وسهلا وشكرا لاستماعكم، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، لك الحمد على حلمك بعد علمك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. أما بعد، نحن نتمنى أن نسمع من ضيوفنا الكرام ونستفيد من خطباتهم، ولكن فقط لأجل ما أجد في قلبي وما أجد في صدري. لست وحيدا، بل مع كل الأساتذة من الجامعة ما يجدون في صدورهم بزيارة هؤلاء المشايخ. لا يمكن لنا أن نعبر ما نجد في صدورنا وفي قلوبنا من الفرح والسرور بزيارتنا. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم لخدمة دينه
طول العالم. لا شك إن الجامعة الأزهر لها جهود جميلة في ميدان العلم والتعليم. في 86 قرأت في الجريدة الأزهر في ذلك الوقت كان 70,000 علماء من الأزهر كانوا مبعوثين في المملكة السعودية العربية، و34,000 كانوا مشتغلين بالتدريس وبالتعليم في الإمارات. فالأزهر بحر والأنهار تجري في العالم منها. هذه الزيارة نحن نعد زيارة ذهبية لنا ولجامعتنا. نحن نرجو إن شاء الله تعالى أن الجامعة العثمانية ستستفيد في المستقبل من أنهار جامعة الأزهر إن شاء الله، ونريد أن يستفيد أساتذتنا من أبحار الجامعة الأزهر، وهؤلاء الطلاب هم مرجون لنا في المستقبل، ونحن نرجو منهم إن شاء الله خدمة الدين في طول الدولة، بل لا في الباكستان بل في جميع الدول. وهذا يمكن لنا بعد أن يستفيد هؤلاء الطلاب من الجامعة الأزهر ومن الجامعات الأخرى في مصر، لأن مصر بحمد الله له جهود جميلة في ميدان التعليم وفي ميدان التدريس وفي ميدان التبليغ. فإن شاء الله أنا أرجو من زيارة الشيوخ أولا نقدم إليكم كلمة الترحب وكلمة ترحب والتشرف لهم لأجل أنهم شرفونا بالزيارة، ولكن نرجو إن شاء الله ستسير هذه الزيارة رابطة بيننا وبين الأزهر في المستقبل إن شاء الله. وأنا أكتفي بهذه الكلمات، وإن شاء الله سنسمع وستسمعون من المشايخ الكرام. بارك الله في عمركم وصحتكم.